مستقبلهم وعلى مصيرهم. فمن هنا يقفون من الصحوة موقف النفور والتهرب حفاظا على مركزهم أو حفاظا على مصالحهم وأغراضهم. هذا موقف عامة هذه الفئة من الناس، أصحاب الأموال وأصحاب الأعمال الكثيرة والمشاريع الضخمة وأهل المناصب والمراكز الكبيرة في المجتمع. فهذا سبب أول. السبب الثاني ظهور الصحوة بمظهر التشدد والتنطع. فالصحوة في أكثر الأحوال ظهر أهلها بمظهر التشدد في الدين والتنطع والبعد والتهرب من مظاهر الحضارة القائمة. هذا التشدد وهذا التنطع جعل فئة أخرى أيضا من الناس تنفر من أهل الصحوة وتنبذهم وترفضهم لأنهم متنطعون، ولهذا سماهم الناس متطرفون. وطبعا ماشي كل الناس على استعداد لأن يرفض هذه الحضارة بكل ما فيها من طيب وخبيث. ليس كل الناس على استعداد أن يعيش عيشة البداوة كما يدعو إليها بعض المتنطعين من أهل الصحوة. فهذا التنطع وهذا التشدد الذي ظهر به بعض أهل الصحوة أو أكثرهم جعل كثيرا من الناس ينفرون من الصحوة وينبذونها ويرفضونها. السبب الثالث ظهور بعض أهل الصحوة بالانحراف والزيغ عن الإسلام. فهناك فرقة من أهل الصحوة هم ملتزمون مظهريا بالإسلام ويزعمون بأقوالهم أنهم من أهل الصحوة وأنهم يعملون للإسلام، ولكنهم في تعاملهم مع الناس وفي سلوكهم وأخلاقهم في كل ذلك يسيرون على غير المنهج الإسلامي، يتخلقون بأخلاق جاهلية ويتعاملون مع الناس تعاملا لا يرضي الله تعالى بمختلف الأشكال والصور من كذب وغش وخيانة وتمويه وتضليل وغير ذلك من الأخلاق الجاهلية التي يتصف بها كل جاهل. فهذه الظاهرة التي ظهرت على بعض أهل الصحوة جعلت أيضا كثيرا من الناس ينفرون من الصحوة ويحكمون على الصحوة كلها وعلى أهلها كلهم بالنفاق والتصنع. فردوك يقولوا موالين الحياة، يحكموا على موالين الحياة كلهم بأنهم من الحياة غير صورة وغير زواق، وأنهم كلهم منحرفون وأنهم كلهم شياطين وما إلى ذلك من الأقاويل الباطلة. ولكن كما يقول المثل يقول حوتة كتخنز شواري. فلما كتظهر واحد الفرقة من الناس منحرفة فالناس ما غادي ينصبوش محكمة وغيبداو يحكموا هذا منحرف وهذا صالح، فكيطلقوا حكم عام على أهل الصحوة كلهم وكيبداو يكيلوا لهم التهم والأباطيل. السبب الرابع الإعلام الأجنبي والإعلام اليساري في البلاد الإسلامية. فهؤلاء تعاونوا جميعا رغم ما بينهم من تباين ومن تباعد، تعاونوا جميعا على تشويه الصحوة والنيل منها والتشكيك في نيتها وفي إخلاصها. وهذا من هنا تأثرت فئة أيضا أخرى من الناس بهذا الإعلام. وهذا حال الفئة المثقفة
فأكثر المثقفين ثقافة أجنبية تأثروا بالإعلام الأجنبي، وكذلك بالإعلام اليساري داخل البلاد الإسلامية، تأثروا بتشويههم وتأثروا بدعاوهم على الصحوة الإسلامية، لأنه من المعلوم أن الإعلام الغربي، الإعلام في الغرب، حمل حملة شعواء على الصحوة الإسلامية ولا زال كذلك. وطبعا الإعلام الأجنبي عنده دسائس وعنده حيل شيطانية في التشويه وفي تنفير الناس من الصحوة الإسلامية، فهو كيبتكر الأساليب وكيختلق الحيل الشيطانية باش يأثر في الناس. فأنا المثقفين والمتأثرين بالثقافة الأجنبية كيتأثروا بتوجيه الإعلام الأجنبي، وبذلك كيصير فكرهم مثل الفكر الأجنبي، فينفرون من الصحوة وينبذونها ويرفضونها ويعادونها. وكذلك الإعلام اليساري، لأن الإعلام اليساري هو ضد الإسلام دائما، فهو أيضا يشوه الصحوة ويدس الدسائس ويدس الأكاذيب والأباطيل للنيل من سمعتها، فيتأثر أيضا بهذا الإعلام أهله والمنتمون إليه، يعني اليساريين. فهذه إذن أهم الأسباب التي كونت موقف سواد الناس الأعظم وأكثريتهم من الصحوة الإسلامية، فكان موقف النفور والكراهية والرفض والاشمئزاز. ونتج عن هذا الموقف بعض أنواع من التصرفات والسلوك التي صار هؤلاء الجمهور وهؤلاء السواد الأعظم من الناس يعاملون بها أهل الصحوة. فمن ذلك السخرية والاستهزاء بالصحوة وأهلها، فصار الناس يستهزئون بأهل الصحوة ويسخرون بأفكارهم ويصفونهم بكل الأوصاف المنفرة بالرجعية والتخلف وما إلى ذلك من الأقاويل الباطلة. كما نتج عن هذا الموقف اضطهاد أهل الصحوة ومضايقتهم في كل المجالات والمرافق. فإذا إنسان ملتحي وكان في شيء عمل فيلاقي اضطهادات ومضايقات إما من رئيسه وإما من رفقائه في العمل. إذا مشى شي حد يطلب عمل وهو باللحية أو امرأة بالحجاب فإنه لا يقبل ويرفض أصلا. وحتى إذا كان مقبول فإنه يشرط عليه أن يحلق لحيته، أو المرأة يشرط عليها أن تخلع الحجاب، وهكذا مضايقات واضطهادات في كل المجالات. بل وصل الحال إلى أن الملتزم صار يضايق حتى في بيته ومن بين أفراد أسرته. وطالما اشتكى الملتزمون من المضايقة والاضطهادات التي يلقونها من أفراد الأسرة، إما شاب ملتزم يتلقى الاضطهادات من أبويه، وإما العكس، الأب ملتزم يضطهده أهله وأفراد أسرته زوجته وأولاده وهكذا، أو الأخ بين إخوانه. فدائما المضايقات في كل المجالات وفي كل المرافق. ثم أيضا نتج عن هذا الموقف رمي أهل الصحوة بالأباطيل وبالاتهامات المزيفة، لأنك كما كيقول المثل اللي كرهك ما يعدم ما يقول فيك. العدو ديالك ما كيبقاش يتوقع ويعزل، كيبدا غير يقول فيك وينسب لك بالباب الباطل وبالصدق، هو لا يبالي، خصو غير يشوهك، يشوه سمعتك ويكره الناس فيك. هذا على العموم كان هو موقف جمهور الناس وسوادهم الأعظم من الصحوة الإسلامية، إلا أن هناك فئة أخرى من الناس لم تتأثر بهذه الأسباب التي ذكرناها، وظلت تنظر إلى الصحوة بعين التقدير والاحترام،
وتتعاطف مع الصحوة، ولكنها لا تملك من الشجاعة ما يجعلها تنتمي إلى الصحوة وتصير من أهلها لسبب أو لآخر، لأن كل واحد له أسباب خاصة لا يمكن أن تحصى. فكتلقى الواحد متعاطف مع الصحوة وراضي عن التيار الإسلامي، ولكنه لا ينتمي إليه، هو غير ملتزم وغير منتمي إلى الصحوة الإسلامية، ولكنه لا يمسها بسوء، لا يرفضها ولا ينبذها، هو متعاطف معها وينظر إليها بعين الرضا. لكن كتكون عنده هناك موانع وأسباب تجعله لا ينتمي إلى الصحوة ولا يسير في ركابها. هذا هو الموقف الثالث من المواقف حول الصحوة الإسلامية، موقف العامة من الصحوة. الموقف الرابع موقف الصحوة من عامة الناس. فالصحوة الإسلامية وهي لم تزل بعد في مهدها لا تملك إلا أن تواجه مختلف المواقف بالصبر والحكمة. فالصحوة الإسلامية الآن، وكما قلنا في بداية هذه المحاضرة، احنا كنسميها صحوة غير مجاراة للتسمية الشائعة، وإلا فالصحوة لا زالت في بدايتها ولا زالت في مهدها وفي ولادتها، فهي ليست في موقف تستطيع أن تقاوم وأن تدافع، بل وأحرى أن تهاجم. إذن فهي لا تملك إلا أن تواجه مختلف المواقف المتحدية، لا تملك إلا أن تواجهها بالصبر والحكمة. وهذه سنة الله التي قد خلت في عباده الصالحين منذ قديم الزمان. فدائما لما تكون الأقلية صالحة والأكثرية فاجرة وفاسقة، فالأقلية دائما تقف موقف الصبر والحكمة إلى أن يقضي الله أمرا كان مفعولا. ولهذا يقول سبحانه وتعالى: أم حسبتم أن تتركوا ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. هذا خطاب للمؤمنين، يقول له: مش كتظنوا أن الله تعالى غادي يخليكم تقولوا احنا مؤمنين احنا مسلمين غادي يقبل منكم صافي، كما قال في الآية الأخرى: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. يعني لا بد من الابتلاء ولا بد من الاختبار، كما يقول سبحانه: كما اختبر وامتحن السابقين من الرسل ومن المؤمنين والصادقين. ولهذا قال: ولما ياتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم، يعني بقي ما أصابكم شيء مثل ما أصاب من قبلكم من البلايا والشدائد والمحن، حتى ضاقوا ضرعا ويئسوا من النصر من نصر الله تعالى، حتى بدأ يقول الرسل والمؤمنون معهم فوقاش غادي يجي نصر الله. يعني توالت عليهم الشدائد والمصائب من كل جهة حتى ضاقت بهم الأرض، فظنوا أن الله تعالى لن ينصرهم، وبعد ذلك جاء نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. كذلك قال سبحانه وتعالى عن فرعون وموقف موسى وقومه منه: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. هذا موقف الفئة الصالحة وهي الأقلية من الفئة الكبرى الطاغية وهي فرعون وقومه. ففرعون لما حار مع موسى وأعيته معه الحيلة لجأ إلى الإبادة، قال مع قومه ومع وزرائه
أنا غادي نفني بني إسرائيل، لأن قوم فرعون والوزراء ديالو قالوا له غتخلي موسى هاني كيعيش هو وقومه يفسدوا في الأرض، يدبروا لك المؤامرات ويقلبوا نظام الحكم ويجريوا عليك من مصر. فهذيك الساعة قال لهم أنا غادي نتخذ معهم الإجراءات القمعية، سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم. هذه الإبادة الجسدية، غادي نقتل الذكور بني إسرائيل ونخلي غير النساء حتى ينقضوا من الأرض نهائيا. شنو كان جواب موسى على قرار فرعون؟ أنه أمر قومه المؤمنين بالصبر فقط، استعينوا بالله واصبروا، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. يعني علمهم وعرفهم أن تدبير فرعون أو مؤامرته فوق ذلك كله إرادة الله تعالى وقدرته التي لا تغلب. فقال لهم الأرض هي ملك الله عز وجل، ما هيش مملوكة لفرعون، فأنتم استعينوا بالله وتعلقوا به وصبروا، والأرض هي لله هو كيعطيها لمن ما شاء. ما قال لهمش يقوموا قوموا، لأنهم لو قاوموا لن يفلحوا، ما عندهمش وسائل المقاومة، لأنهم أقلية في وسط دولة منظمة قوية بجيش مقوم، فلا تنفع المقاومة. فلذلك أمرهم بالصبر وانتظروا فرج الله تعالى، لأن الله تعالى وعد المتقين أن العاقبة لهم، أنه سينصرهم، ولكن كيف ذلك أمر الله. عليكم أن تستعينوا بالله وأن تصبروا وانتظروا فرج الله تعالى. وهكذا أيضا كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر أصحابه وهم في مكة، لما كانوا أيضا أقلية في مجتمع مكة، كان كله مجتمعا جاهليا، والنبي وأصحابه جماعة قليلة من الناس، فكانوا يعذبون ويضطهدون ويلاقون ما يلاقون من الشدائد. لما كيشكيوا للرسول عليه الصلاة والسلام يقول لهم صبروا، لأنهم لو ديك الساعة قاوموا ما كانوش ينجحوا وما كانوش يفلحوا، وربما أهل مكة يقضوا عليهم القضاء المبرم، لأن اش غادي يقاوموا 40 واحد أو 50 واحد أمام مجتمع بكامله، أمام مدينة فيها آلاف ديال الناس. فلهذا كان يأمرهم بالصبر حتى يأتي أمر الله تعالى بمقاومتهم. وهكذا أيضا وصى النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين من بعده إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وصاهم في كل زمان وفي كل مكان إذا شافوا الحالة لا تسمح بالمقاومة وحالة الظلم والطغيان غالبة عليهم أمرهم بالصبر. وذلك قوله عليه الصلاة والسلام إن من ورائكم زمان صبر للمتمسك فيه أجر 50 شهيدا منكم. يعني كيقول لهم ما جي موراكم، يعني في المستقبل زمان يحتاج إلى صبر، يعني المؤمن فيه يحتاج إلى صبر طويل. لماذا هذا الصبر؟ ليبقى متشبثا بدينه. ولهذا قال لهم المؤمن في ذلك العصر هذاك، عصر غلبة الجاهلية وغلبة الفسوق والفجور، إذا بقى المؤمن ملتزم بدينه عنده أجر 50 شهيد من الصحابة. هو صحابي أفضل من المسلم، فكيف صحابي شهيد؟ فلهذا قال لهم اللي صبر عنده أجر 50 شهيد من الصحابة، وهذا أجر عظيم يدركه المؤمن بالتزامه بدينه أيام الفتن وأيام غلبة الفسق والفجور. وفعلا فالمتأخرون من الصحابة رضوان الله عليهم الذين طال بهم العمر أدركوا شيئا من الفتن، وأدركوا غلبة الظلم وغلبة الفجور على المجتمع، فامتثلوا أمر الرسول عليه الصلاة والسلام وقابلوا ذلك بالصبر وبالتريث. يعني غير في أواخر المئة الأولى الصحابة اللي عاشوا هذه السنين المتأخرة، يعني ما بعد 60 ما بعد 50 60 70 من 80 يعني هجرية، النصف الثاني من المئة الأولى ظهرت الفتن وظهرت البلايا والمصائب والمحن،
وغلب الظلم والطغيان على الأمة الإسلامية، وغلب عليها فجارها وفساقها. هنا كان الصحابة يقفون موقف الصبر والحكمة في هذا الجو هذا الذي خيم عليه الظلم والفجور. يقول حذيفة رضي الله عنه: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: احصوا لي من يلفظ بالإسلام، احصوا لي من يلفظ بالإسلام. فقلنا: أتخاف علينا يا رسول الله ونحن ما بين 600 إلى 700؟ فقال عليه الصلاة والسلام: إنكم لا تدرون لعلكم أن تبتلوا. قال حذيفة: فابتلينا حتى جعل الرجل منا لا يصلي إلا سرا. هذا حذيفة الصحابي يقول درك هذه الحالة. يقول الرسول في أيامه كانوا جالسين معه، قال لهم: احصوا لي المسلمين، كل واحد مسلم احصوا له، ذكروا يعني كتاب جمعوا له فيه المسلمين بأسمائهم وبأحوالهم، كأنه عليه الصلاة والسلام غيميز المسلمين من المنافقين ومن الكفار. فهنا الصحابة قالوا له: يا رسول الله كتخاف علينا وإحنا كثرنا نحو 600 أو 700 مسلم من المسلمين المخلصين. وفي رواية لهذا الحديث أنهم قالوا ما بين 2500، أن لما حصلوا المسلمين لقوا 1500 واحد ممن كانوا في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام. فقال لهم: أنتم ما كتعرفوش شنو غادي يجي في المستقبل، فربما تجيكم البلايا والفتن لعلكم أن تبتلوا، يعني تجيكم الفتن والبلايا. قال حذيفة: فوقع ما أخبر به صلى الله عليه وسلم. قال: ابتلينا، يعني أصابتنا الفتن والبلايا حتى رجع الواحد منا ما كيصلي إلا مخبع في داره، لا يصلي إلا سرا. وهذا كان لما تولوا الظلمة من الحكام والطغاة، بدأوا الصحابة كيتهربوا من الصلاة مع الحكام الظالمين، فكيصلوا في بيوتهم، لأنه ما يقدرش ديك الساعة يتخلى عن الصلاة، ما يصليش مع الحاكم. إذا تخلى عن الصلاة سيقتل، ما كاين غير السيف. فلهذا كان بعض الصحابة كيصلوا مع الحجاج مثلا، كيتظاهروا بالصلاة وكيمشي لدارو كيعود الصلاة، فكان يصلي سرا خوفا من الظلم ومن الطغيان. كذلك في عهد معاوية لما كان هو في الحكم، مما فعل من مظالمه أنه كان رتب خطبة الجمعة. في الخطبة الثانية أمر الخطباء أن يلعنوا عليا على المنابر. في الخطبة الثانية الخطيب لا بد يلعن علي رضي الله عنه. هادشي كان سنة سارية في الخلافة كلها. من أيام معاوية كان الخطباء كلهم كيلعنوا علي. وكان الصحابة كيصليوا الجمعة، وكان أحيانا حتى الحسن بن علي كيصلي وكيسمع باباه كيتلعن، هو في المسجد حاضر وساكتين صابرين ما عندهم ما يقول، لأن تيار الظلم والطغيان غالب، وخي قوموا وهم أقلة لن يفلحوا. كذلك عبد الله بن عمر وأنس بن مالك وغيرهم من الصحابة الفضلاء كانوا إبان إمارة الحجاج، وهو المعروف بالظلم والطغيان والفجور. كانوا يصلوا أمور الحجاج تخوفا وحفاظا على أنفسهم وعلى أرواحهم اتقاء شره، لأنهم كما قلنا إذا يشي حد الظهر بالمعارضة فإنه يقتل حالا من غير تردد. يقول أبو هريرة أيضا في هذا السياق: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين، وهذا ذكرناه فيما مضى في دروس البخاري. قال: فوعاء بتته بينكم، ووعاء لو بتته لقطع مني هذا البلعوم. أنا أبو هريرة يخبر بصراحة أنه ما كانش يقدر يقول كل ما عنده من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم خوفا على نفسه، فكيقول: أنا حفظت من الرسول 2 شكاير
يعني هذا تشبيه وما كناية، يعني جوج شكاير معمرين بالاحاديث. فكيقول شكارة انا كنفرق بيناتكم، انا كنوزعها، فرقتها وقلت لكم. وقال وعاء اخر وشكارة اخرى لو نقولها ونفرقها يقطع رأسي، لان الاحاديث اللي فيها الاخبار بالحكام الظالمين وكتعلق بسياستهم وبفجورهم. اذا فانا هذا ابو هريرة رضي الله عنه كتم هذا العلم، علاش؟ خوفا على نفسه من الاذى ومن القتل. اذا هذا هو موقف الصحوة الاسلامية في هذه الظروف وفي هذه الاجواء، لان الان الفسق غالب والفجور، اهل الفجور هم الغالبون. رغم هذه الظاهرة من كما قلنا مرارا، رغم هذه الظاهرة من معالم الصحوة الاسلامية، فلا زال الفسق والفجور هو الغالب. فحتى ولو قاومت الصحوة فإنها لن تفلح. إذن فلا تملك إلا أن تقف وتواجه مختلف المواقف المتحدية بالصبر والحكمة إلى أن يقضي الله أمرا كان مفعولا. بعد هذا نأتي إلى ذكر السبيل الأقوم لتحقيق الصحوة الصادقة. كيف السبيل إلى تحقيق صحوة صادقة؟ لأن الصحوة الآن كما قلنا فيها مآفات ومحفوفة بمعايب، لأنها قامت على غير أسس سليمة وعلى غير قواعد إسلامية صحيحة، فلهذا ظهرت بالتطرف والتشدد وظهرت بانحرافات متعددة. إذن يجب سلوك السبيل الأقوم لتحقيق الصحوة الصادقة، وهذا السبيل وهذا الطريق يجب أن يقوم على قواعد الإسلام الصحيحة ومبادئه السليمة، ليبلغ هذا السبيل ليبلغ بسالكيه إلى صحوة حقيقية صادقة. وهذه القواعد من أولها ومن أهمها الإخلاص وصدق النية. ومعنى الإخلاص يعني أن المسلم يكون غايته من العمل للإسلام أن يتعاون مع إخوانه لإعلاء كلمة الإسلام ورفع رايته بين الناس، وأن لا يجعل هذا العمل وهذا التحرك وسيلة لقضاء أغراضه وللبلوغ إلى مقاصده، كما هو شأن كثير من الجماعات الإسلامية في عصرنا هذا. الإخلاص هو هذا، الإخلاص وصدق النية، كما كان الصحابة رضوان الله عليهم. كان الصحابة يعملون للإسلام في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام ومن بعده، كانوا يعملون للإسلام بصدق وبإخلاص. كان الرسول يبعث أمير على السارية من صغار الصحابة، وفي السارية يعني في الكتيبة من الجيش وفي الفرقة فضلاء الصحابة، وأميرهم أصغرهم، يعني إما أصغرهم سنا أو أقلهم قدرا وفضلا. يكفي أنه في آخر حياة الرسول عليه الصلاة والسلام كان عقد لواء لأسامة بن زيد. أسامة هذا بن زيد كان شابا عمره نحو 18 عام، عقد له لواء الرسول عليه الصلاة والسلام في آخر حياته باش يرسلوا إلى الروم، إلى نواحي حدود السعودية الآن. عقد له لواء وجعله هو الأمير، والجيش فيه أبو بكر وعمر اللي هم من عظماء الصحابة ومن فضلاء الصحابة، كانوا خارجين مع أسامة بن زيد، يعني ولدهم الحفيد ديالهم خارجين معه تحت الطاعة دياله، تحت الإمارة دياله. هذا هو الإخلاص. المسلم كيعمل لأجل إعلاء كلمة الله ولأجل رفع راية الإسلام كيف ما كان موقعه في العمل. فإذا كان هذا الإخلاص هذا، فعند ذلك يكون العمل مباركا يباركه الله تعالى وينصر أهله.
أما كما هو الواقع اليوم في العمل الإسلامي من غير استثناء، لا في المغرب ولا في المشرق ولا في غيره من البلاد الإسلامية، العمل الإسلامي اليوم كنلقاو جماعات كتألف وغرضها في الظاهر أن تعمل للإسلام، ولكن لما كتشوف البواطن ديالها كتلقى أنها عندها مقاصد وعندها أغراض ستبلغ لها، فلهذا هي تعمل للإسلام حسب شاكلتها وبما تهوى هي، ماشي بما هو فيه المصلحة العامة للمسلمين. ومن أجل هذا يعني لما كان خلو القلوب من الإخلاص ومن صدق النية في أكثر هذه الجماعات التي تعمل للإسلام، لم تحقق هذه الجماعة شيئا للإسلام منذ عشرات السنين، لأن تكون الجماعات الإسلامية ما بداش عاد اليوم، بدأ هذه أكثر من 50 عام أو أكثر من 70 عام. بدأ المسلمون يكونون جماعات للغاية واحدة، وهي رفع راية الإسلام وتطبيق شريعة الله في الأرض، ولكن هذه الجماعات كتعمل منذ ذلك التاريخ، وقعت صراعات بينها وبين السلطة في مختلف البلاد الإسلامية، ومع ذلك إلى الآن لم تزل في موقعها، ما حققت شيئا لا قليلا ولا كثيرا، يعني من مقاصدها اللي كتبغي هي يمكن انتشرت في المسلمين، كان عندها أتباع كثروا الأتباع ديالها، هذا نعم موجود، ولكن المقاصد اللي كتسعى لها هي أن تصل إلى الحكم وتحقق شريعة الله في الأرض، هذا لم يتحقق منه لا قليل ولا كثير. إذا ما السر وراء هذا؟ العمل قائم والتنظيمات ماشية وكتحدى الحكم، يعني كاين صراعات وكاين مواجهات، ومع ذلك لم يتحقق شيء. إذا هناك سر وراء هذا وهو خلو القلوب من الإخلاص، فالناس لا يعملون لإعلاء كلمة الإسلام بصدق نية وبإخلاص سليم، ولكن يعملون لأن يكونوا هم في الحكم، وكما قلنا في القسم الأول من هذه المحاضرة يعملون لأن ينصر الله الإسلام بهم وعلى أيديهم، وهذا هو حظ الذات، هذا يخدم نفسه ولا يخدم الإسلام. من كان غرضه أن ينصر الله الإسلام به وعلى يديه هذا يخدم نفسه ولا يخدم الإسلام. الذي يخدم الإسلام يكون جنديا في جيش الإسلام، فيما كان موقعه كيقول هو راضي، لأن الغاية له هو يرفع راية الإسلام، ماشي يكون حاكم أو يكون وزير أو يكون أمير. إذن هذه هي القاعدة الأولى في العمل الإسلامي، الإخلاص وصدق النية، مصداقا لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن إنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. شوف هذا التعبير الرسول عليه الصلاة والسلام، إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن إنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. الله تعالى ما كينظرش للأشكال، ما كينظرش غير للسطحيات، يدور الصورة ديالك أنت مثلا كتصلي كتصوم كتتحج كتعمل العمرة، لا ينظر الله تعالى إلى هذا، ولا ينظر إلى إنفاقك، فالأموال تنفق في العمل الإسلامي، يعني هناك أغنياء وهناك ميسرون كينفقوا الأموال بسخاء في العمل الإسلامي، ومع ذلك ديك الأموال كلها كتمشي باطل كتمشي عبث. إن الله لا ينظر إليها، وخا الأموال كتنفق الله تعالى لا ينظر إليها. لماذا؟ لأنها لا تنفق بإخلاص، ومن ثم لا تنفق في مواطنها. اليوم مؤسسات كتقوم باسم الإسلام لجلب الأموال، هذه ظاهرة موجودة في كل مكان، يعني جماعات إسلامية كتعمل مؤسسة إسلامية، إما مشروع يعني تعليمي أو مشروع قرآني تحفظ القرآن مثلا، أو بناء مسجد أو غير ذلك من المشروعات، فقط ليجلبوا الأموال من الدول النفطية، فكيعملوا مشروع إسلامي مصيدة باش يجلبوا به الأموال. وهذا الشيء كنعرفوه وكنشوفوه، يعني ناس كنعرفوهم أفراد بأسمائهم وبأعيانهم، كنعرفوا هذا عملهم وهذه حرفتهم. الظاهر أنهم يخدمون الإسلام، ولكن الباطن والحقيقة أنهم يخدمون أنفسهم
إذن هنا الإخلاص ما كاينش، ولما الإخلاص غير موجود كيبقى العمل الإسلامي دائما واقف، لأنهم لا يخدمون الله تعالى، لا يخدمون دين الله، ولا يرفعون كلمة الله، وإنما يخدمون مصالحهم ومقاصدهم. القاعدة الثانية في سبيل تحقيق الصحوة الصادقة: العلم قبل القول والعمل. فكل من أراد أن يعمل للإسلام يجب عليه أن يعلم وأن يتفقه الإسلام، أن يعلم أحكام الإسلام وشرائعه، وأن يتفقه في دين الله عز وجل، وأن يتعلم كيف يعمل. ومن هنا عقد البخاري بابا في كتابه كتاب العلم من صحيحه، قال: باب العلم قبل القول والعمل، لقول الله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. العلم هو الخطوة الأولى في كل عمل، فالمسلم طلب العلم قبل أن يعمل، لأن الله تعالى يقول: فاعلم أنه لا إله إلا الله، ولم يقل فقل لا إله إلا الله. فاعلم، خصك تعرف معنى لا إله إلا الله، عاد قلها، فاعلم أنه لا إله إلا الله. وكذلك قوله سبحانه وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. خشية الله هي من الإيمان. اللي ما يخافش الله تعالى ما يمكنش يعبد الله، وما يمكنش يتقي المحارم، لأن خشية الله بها يتقي المؤمن المحارم ويخاف الوقوع في المعاصي، وبها يعبد الله تعالى. هذه الخشية من كتجي من العلم. إذن قبل الخشية يكون العلم، وبالعلم يتوصل الإنسان إلى خشية الله عز وجل وإلى تحقيق الإيمان الكامل. إذن العلم هو سبيل العمل، وهو الخطوة الأولى التي يجب أن تسبق العمل. ومن أجل هذا كما قلنا في القسم الأول من هذه المحاضرة، لما الصحوة الإسلامية في غالب أحوالها قامت على غير علم، وقامت وهي فارغة من التفقه في الدين، وقعت في عظائم وكبائر ذكرنا أمثلة منها في الأسبوع الماضي. بدأوا كيعملوا للإسلام على الطريقة الجاهلية، فكيقترفوا العظائم وكيوقعوا في الكبيرة وهم يخدمون الإسلام. هذا من الجهل ومن قلة التفقه في الدين. ومن أجل ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. إذا الخير شنو هو؟ علامة الخير هو التفقه في الدين. إذن فالخدمة للإسلام والعمل للإسلام يجب أن يكون على تفقه في الدين، وعلى علم كامل بشريعة الله عز وجل. فعاد ديك الساعة الإنسان كيبدأ في العمل لما يكون عنده العلم التام والتفقه الكامل في دين الله تعالى، فديك الساعة كيمشي على بصيرة وكيخدم الإسلام على هدى من ربه وعلى بينة منه. القاعدة الثالثة في سبيل تحقيق صحوة صادقة: الجماعة الواحدة الموحدة. يعني تكون الجماعة هو ضرورة حتمية لتحقيق الصحوة الصادقة ولإعلاء كلمة الإسلام ولنشر رايته. فلا بد من تكون جماعة تتعاون على العمل وتتعاون على خدمة الإسلام. أما العمل المتشتت والعمل المبعثر غير المنظم فهذا لا ينتج. إذا كان كل واحد كيعمل في جهة وكل واحد كيعمل لمفرده فالعمل كيكون نتائجه ضعيفة وثماره غير يانعة. لكن إذا كانت الجماعة الواحدة الموحدة لها عمل منتظم ولها خطة مرسومة فعند ذلك تكون النتائج كبيرة وتكون ثمار طيبة. ولهذا الله تعالى أكد على التزام الجماعة، فيقول سبحانه: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وش قال بعدها؟ ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا إلى آخر الآية. إذن الله تعالى يأمر بالجماعة الواحدة ويحذر وينهى عن التفرق والاختلاف.
وأن يكون المسلمون مثل الأمم المتقدمة جماعات وشيع وكتل متفرقة. إذن كونوا جماعة واحدة ولا تكونوا كالذين تفرقوا. كذلك قال سبحانه وتعالى للرسول عليه الصلاة والسلام ثم لكل مؤمن صالح: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. هذا لزوم الجماعة، يخلوا الصبر على مخالطة أهل الحق، واصبر على مصاحبة الذاكرين الله تعالى كثيرا، يعني اصبر على معاشرة المؤمنين، خالطهم والزمهم وانضم إليهم. وكذلك قال موسى لقومه كما حكى سبحانه وتعالى عنه: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. هنا لما موسى وقومه كانوا كما قلنا فرقة ضعيفة في دولة فرعون، الله تعالى أوحى لهم بهذا الوحي وبهذا الأمر. أمر موسى وهارون أخوه، قال لهم: جمعوا بني إسرائيل. هذا معنى أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا، يعني اتخذوا واحد المكان، مكان واحد واجعلوا فيه بيوتكم، يعني انتم وبنو إسرائيل المؤمنون. واجعلوا بيوتكم قبلة، معنى قبلتين أي متقابلة، بمعنى كونوا في مكان واحد مجتمعين منضمين، وأقيموا الصلاة. ساعبد الله تعالى. إذن أمرهم الله تعالى بالاجتماع وبالوحدة حتى في المسكن، باش يكونوا دائما متآلفين متناصرين فيما بينهم. واجعلوا بيوتكم قبلة. وفي الحديث أيضا يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق، إلى آخر الحديث. إذن رغم انحلال الأمة الإسلامية ورغم زيغها عن دين الله تعالى ورغم تفرقها وتشتتها، كيخبر عليه الصلاة والسلام أنه ستبقى واحد الطائفة من المؤمنين متمسكة بالحق ثابتة عليه لا يضرها من خالفها حتى يأتي أمر الله. إذن الجماعة الواحدة الموحدة هي ضرورة حتمية لنجاح العمل الإسلامي ولتحقيق الصحوة الصادقة ولإعلاء كلمة الإسلام وتطبيق شريعته في الأرض في البلاد والعباد. وهنا نقف وقفة قصيرة مع بعض العلماء الذين كتبوا أو أباحوا إما بكتاباتهم أو بأقوالهم في مناسبات مختلفة، أباحوا تعدد الجماعات وتعدد الأحزاب السياسية في الإسلام. أشرنا فيما مضى في الأسبوع الماضي إلى بعضهم، ونذكر اليوم على الخصوص الدكتور القرضاوي. فقرأت مقالة للدكتور القرضاوي وهو رأي له معروف ردده مرارا في كتبه وفي مقالته وفي محاضرته، يقول بجواز تعدد الجماعات والأحزاب السياسية. وعلى مدى السند الدكتور القرضاوي استند أولا على أنه ليس هناك مانع شرعي يمنع من تعدد الجماعات والأحزاب السياسية. إذن هذا هو الأصل، فما دام ما كاينش المانع كيبقى اللي كيمنع هو المطالب بالدليل. الأصل هو الإباحة. ثم بدأ يبحث عن أدلة من التاريخ الإسلامي ومن بالخصوص من تاريخ الخلفاء الراشدين، فجاب أن المذاهب الإسلامية تعدد المذاهب الفقهية، مذهب المالك والشافعي وأبو حنيفة وابن حنبل ومذهب الزيدية وغيرهم، قال تعدد هذه المذاهب هو مثل تعدد الأحزاب والجماعات الإسلامية، يعني هذا مثل كأنه دليل على مشروعية تعدد الجماعات السياسية، ولكن هذا غير مقبول، لأن المذاهب هي اجتهادات في فهم النصوص، فهم القرآن والسنة. ولهذا الملتزم بالمذهب
الذي يخالف سنة الرسول عليه الصلاة والسلام هذا ضل قطعا. يعني من التزم مذهبا مخالفا لحكم الله أو حكم رسوله صلى الله عليه وسلم، الدكتور القرضاوي نفسه يقول إن هذا ضل. إذن هذا هنا ليس هنا دليل على جواز على مشروعية الجماعات والتحزب. كذلك مما ذكره الدكتور القرضاوي أن علي رضي الله عنه في خلافته سمح بتكون حزب إسلامي أو جماعة إسلامية في خلافته وفي نظام دولته. وهنا لما قريت أنا النقطة هذه بقيت كنضحك مع نفسي، لأن الدكتور القرضاوي لما تكلم جاب هذه الجماعة هذه ما ذكرش اسمها باش يتم له الدليل، وكأنه كيكتب بوحده. قال إن علي رضي الله عنه سمح بتكون جماعة في عهده وخلاها تعمل ورغم أنها كانت تعارضه، ورغم أنها ربما كانت تكفره، تقول إن علي كافر، ولكن ما ذكرش اسم هذه الجماعة اللي هو كان معروف عند الصحابة وعند الأمة الإسلامية كلها، وهم الخوارج. ما معنى الخوارج؟ جمع خارج، يعني خارجين على الأمة الإسلامية. إذا هذا يصلح دليل على جواز الجماعة تعدد الجماعات الإسلامية. يكفي هذا الاسم هذا أن الصحابة اعتبروهم خوارج لما انشقوا عن المسلمين وكونوا جماعة بوحدهم سموهم خوارج. وأكثر من هذا أنه ورد فيهم الحديث بل أحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أذكر منها واحدا لضيق الوقت أنه قال الخوارج كلاب النار. إذن هذا موقف الإسلام من هذه الجماعة. فهذه الجماعة لما انعزلت عن الأمة الإسلامية وخرجت عن أو كانت معارضة للخليفة وهو علي رضي الله عنه بالظلم وبالباطل، هذا هو حكم الإسلام فيها، أنهم كلاب النار. وأن الرسول عليه الصلاة والسلام قال في بعض الأحاديث يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم وقراءته مع قراءتهم وقيامهم مع قيامهم، وهم من أهل النار يعني. إذن المقصود من هذا أن القرضاوي لما لم يلقى دليلا واضحا على مشروعية تعدد الجماعات الإسلامية بدأ يبحث عن أدلة وهي عنكبوتية. ولكن الشيء الملفت للانتباه في موقف الدكتور القرضاوي هو أنه لم يعرج من بعيد ولا من قريب على الحديث الوارد في هذا الموضوع بالخصوص، وهو حديث معروف، وهو قوله عليه الصلاة والسلام لا حلف في الإسلام، لا حلف في الإسلام. الدكتور القرضاوي في مقاله هذا لم يشر إلى هذا الحديث ولم يتعرض له ولم يذكره، مع أن ما هذا الموقف هذا يحتاج إلى بيان وتوضيح. أنت كتجوز تعدد الجماعات الإسلامية وتعدد الأحزاب السياسية في الإسلام وهناك حديث كيمنع، فخصك تذكر هذا الحديث وتبين موقفك منه. إذا كان باطل فخص تقول إنه باطل، ولكن هذا لا يكون لأن الحديث صحيح مسلم. ما كتعرفوا شيء هذا بعيد، ما يمكنش القرضاوي ما يعرفش هذا الحديث هذا لأنه في صحيح مسلم. عندك فيه شي رأي وشي تأويل وشي تفسير خصك تذكره، المنهجية كتقضي هكذا. ولكن الدكتور القرضاوي لم يشير إلى هذا الحديث ولم يتعرض له في هذا المقال، ما ذكروا ما أولوا ما قال باطل ولا قال فيه شيء، بل على العكس من ذلك قال ليس هناك مانع شرعا يمنع من تعدد الجماعات، والحديث صريح في المنع، لا حلف في الإسلام. هذا الحديث صريح وواضح، يعني ما كاينش الحزب في الإسلام، يعني أن المسلمين يكونوا جماعات وتكتلات هذا شيء ممنوع في الإسلام. وبالإضافة إلى هذا المنع اللي هو وارد من عند الرسول عليه الصلاة والسلام، أكدت كما قلنا فيما مضى الأسبوع الماضي، أكدت الوقائع والتجارب أن هذه الجماعات وهذه الأحزاب السياسية داخل المسلمين شتتت المسلمين وزرعت بينهم العداوة والبغضاء، وهذا مشاهد وواقع لا ينكره إلا من هو ميت يمشي على رجليه. إذن هنا قلنا إنه لابد من تكون الجماعة الواحدة الموحدة، وهذه الجماعة الواحدة الموحدة يمكن أن تتكون
في البلاد الإسلامية كلها، ولكن على مراحل، لأن الإسلام لا يعترف بالحدود. هذه الحدود القائمة بين الدول الإسلامية هي باطلة في الإسلام. إذن فالحكم الإسلامي وتطبيق الشريعة الإسلامية يقتضي أن تكون الأمة الإسلامية كلها تحت قيادة واحدة، وكذلك المسلمون يجب أن يكونوا أمة واحدة كما أمرهم الله تعالى، وكما حذرهم من التفرق ومن أن يكونوا شيعا. إذا ما كانش هذا هو الشيع وهذا هو التفرق، ما كانش التفرق. إذا كان تعدد الجماعات وتعدد الأحزاب ماشي تفرق، ما كانش تفرق في الدنيا. مع أن الواقع يؤكد هذا. الجماعات كما قلنا تلعن بعضها بعضا ويسب بعضها بعضا ويتهم بعضها بعضا وهكذا. إذن هذه الجماعة الواحدة تتكون على مراحل. تتكون أولا في الإقليم، ثم تتسع وتنتشر حتى تكون عندها فروع في كل الجهات وفي كل الأقاليم الإسلامية. وكيف تقوم هذه الجماعة؟ تقوم هذه الجماعة أولا على الشورى، لأن الشورى مبدأ قرره الإسلام، وجعل أن كل أمر من أمور المسلمين لا يتم إلا بالشورى. إذن فهذه الجماعة لما تبغي تكون، ماشي غادي يجي واحد يقوم يدعي نفسه يبدا يجمع الناس حوله أرى نكونوا جماعة. هذا ماشي طريق إسلامي. الجماعة اللي غتعمل الإسلام يجب أن تقوم على الشورى مع أهل العلم ومع أهل الرأي والتجربة في المسلمين. يكون مؤتمر عام يجتمع فيه العلماء وأهل الخبرة وأهل الدراية والسياسة والتجربة، ويناقشوا تكوين جماعة واحدة موحدة تجمع المسلمين كلهم، وثم كيخطوا لها المبادئ ديالها وكيخطوا لها الأسس ديالها وكيخطوا لها البرنامج اللي غتمشي عليه، مصداقا لقوله سبحانه وتعالى يمدح المؤمنين بقوله وأمرهم شورى بينهم. وأهم الأمر الذي يهم المسلمين هو أمر تطبيق شريعة الإسلام وإعلاء كلمة الله. إذن هذا الأمر لا يجوز أن يقوم به واحد، يجب أن يكون شورى بين المسلمين وأن يأتمروا كلهم كيف يقوم هذا الأمر، كما قال تعالى وأتمروا بينكم بمعروف. إذن لا بد من التشاور ومن المؤتمر ومن تبادل الآراء لتحقيق هذه الجماعة الواحدة الموحدة، وليس هذا أمرا يقوم برجل واحد أو بأفراد معدودين. ثانيا من الأسس التي تقوم عليها الجماعة الواحدة الموحدة الوحدة على الحق، يعني لا بد أن يكون لهذه الجماعة مبادئ مستنبطة من كتاب الله ومن سنة رسوله صلى الله عليه وسلم تجتمع عليها وتتوحد حولها. ولهذا لما كنقرأ في قصة موسى مع بني إسرائيل، لما موسى ذهب لميقات ربه وقام بنو إسرائيل يعبدون العجل، فلما جاء موسى ولقى قومه يعبدوا العجل غضب، ومشى عند أخو هارون اللي خلاه هو النائب عليه، قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. هل وحدة على الحق والتفرق من أجل الضلال. فموسى وصى هارون لما كان مشي قال له كن على بني إسرائيل ورعاهم حتى نجي. فلما قاموا طائفة منهم كيعبدوا العجل، هارون طبعا نهاهم وحذرهم وقال لهم هذا شيء ضلال، ولكنهم ما سمعولوش، قالوا له هذا هو الإله ديالنا حنا كنبقاو نعبدوه تيجي موسى. فهارون بقى معهم ما اعتزلهمش عملا بوصية موسى. فلما جاء موسى عليه الصلاة والسلام لامه، قال له علاش ملي شفتيهم كيعبدوا العجل ما هجرتيهمش واتبع الطريق ديالي؟ قال له خفت تقول فرقت بين بني إسرائيل، أنا بقيت معهم واخا هما ضالين حرصا على وصيتك عنك تقول أنا فرقت فيما بينهم. إذن هنا الوحدة على الضلال هي وحدة باطلة لا يقرها شرع الله تعالى القديم ولا الحديث، شرع الله الذي هو كان عند موسى وشرع نبينا صلى الله عليه وسلم لا يقر الوحدة على الضلال.
اليوم كنسمعوا دعوة إلى الوحدة بين المسلمين، وحدة بين كل المسلمين بكافة فرقهم وبكافة طرقهم وبكل ضلالتهم. هذه وحدة كاذبة، وغادي يكون نفاق ماشي وحدة. كيف غتعمل توحد مع فرق اللي هي ضالة تخالف القرآن وتخالف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إذا لا بد أن تكون الوحدة على الحق. المسلم هذه الجماعة الواحدة تتوحد على القرآن وعلى التزام سنة الرسول عليه الصلاة والسلام. وهذا ما ذكره سبحانه وتعالى بقوله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. هذا من التواصي بالحق، أن المؤمنين من صفاتهم أنهم يجتمعون على الحق ويوصي بعضهم بعضا بالعمل بالحق ويتوحدون على الحق. كذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أرضى الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس، ومن أرضى الله بسخط الناس كفاه الله مؤونة الناس. يعني كيقول لك يرضي الناس وكيسخط الله تعالى. هذا الله تعالى كيوكلوا له الناس، كيخليه مع الناس يشوف شنو غادي يعملوا له. واللي كيرضي الله تعالى وخا يسخط الناس، الله تعالى كيكفيه المؤونة الناس. إذا معنى إرضاء الناس هنا هو الوحدة على الضلال. لما احنا نتوحدوا مع الفرق الضالة ومع الطرقية الجاهلية كنكونوا أرضيناهم وأسخطنا الله تعالى. إذا الله تعالى لن يبارك في عملنا ولن يكون معنا وسيكلنا إلى الناس. ولكننا إذا اعتزلناهم وتبرأنا من ضلالهم ومن خروجهم عن سنة الرسول عليه الصلاة والسلام فإن الله سيكون معنا وسينصرنا وسيؤيدنا ولو كرهوا ولو خالفوا ولو تفرقوا. إذا لا بد من هذا الوحدة الصادقة على الحق التي تكون فيها هذه الجماعة الواحدة تتواصى بالحق وتتعاون على الحق وتتوحد عليه. من هذه الأسس التي تقوم عليها الجماعة الواحدة الموحدة التناصر والتكافل بين أفراد الجماعة الواحدة. يعني معنى التناصر والتكافل أن كل فرد في الجماعة هذه كيكون آمن عند وقوع المصائب وعندما تحل به الشدائد والبلايا كيكون مطمئن لأن إخوانه معه يقفون إلى جانبه. وهذا الخلق هذا وهذا الأساس هذا كيخلي الجماعة كتبقى دائما كتنتشر وكتكبر وكتبقى مستمرة. لأن لما المسلم كيعرف راسه إذا انضم مع هذه الجماعة كيكون مؤمن في حياته. إذا نزلت به شدة أو نكبة أو مصيبة كما كان نوعها إخوانه إلى جنبه كيوقفوا معاه وكينصروه ويحميوه سيخرج من الأزمة بخير. هذا كل واحد كيرغب في هذه الجماعة وكيحبها وكيتعاون معها. وكيف يتحقق هذا؟ يتحقق هذا بأن كل فرد في الجماعة كيكون معروف ومحصي عند الجماعة كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي ذكرناه سابقا: احصوا لي من يلفظ بالإسلام. إذا كيكون هناك ديوان كما فعل عمر رضي الله عنه، ديوان يعني دفتر فيه أسماء كل المنخرطين في الجماعة بأسمائهم وعناوينهم وأعمالهم، والاتصال دائم بين أفراد الجماعة. فإذا وقعت شي ضائقة أو شي نكبة بأي فرد في الجماعة الجماعة كتقوم معه بالمال أو بالجاه أو بالشفاعة أو بكل الوسائل حتى يخرج من شدته ويخرج من أزمته سليمة. وهذا أيضا يتم بجمع أموال الزكاة. كتكون هذه الجماعة عندها جهاز مكلف بجمع أموال الزكوات وبجمع التبرعات والتطوعات والصدقات باش كيكون هذا المال دائما مرصود لهذه المهمات. فيما توقع شي نكبة بفرد من أفراد المسلمين، شي إنسان عاطل ما عنده باش يعيش كيأمن له حياته وهكذا. فكيكون تطبيق الإسلام حسب المستطاع. إذا ما تطبقش الإسلام في الحكم كيطبق في المجال الاجتماعي.
ماشي غير الاسلام بالكلام والهضره والشعارات الخاويه. الاسلام خصو يكون تطبيقه عمليا باش يكون نموذج ومثل يقتدى به. وطبعا كما قلنا اذا كان هذا التناصر والتكافل القائم في الجماعه الاسلاميه فانها ستزيد وستقوى وستتكاثر يوما بعد يوم، لان الناس كيشوفوا الاسلام عمليا ماشي غير كيسمعوا الهضور خاويه. انا كنذكر بالمناسبه واحد المره معايا ولدي ماشيين الجامع، ماشيين هنا الجامع الدرس، قلت له يلاه مشي معايا للجامع، قال لي الجامع فيها غير الهضور. هذا حقيقة كلمة حكمة كانت. العمل الإسلامي اليوم فيه غير الهضور الخاوية، ها الإسلام ها الشعارات ها الكلام، ولكن لما كنا نجيو للعمل ما كنلقاو عمل. إذا خصنا شي حاجة عملية تظهر للإسلام وتعطي مثل حي للإسلام ولأعداء الإسلام، فلما تكون الجماعة الإسلامية بهذه الصفة يكون عندها هذا التناصر وهذا التكافل بين أفرادها، يكون حقيقة واحد العمل واحد المثل حي للإسلام ولتطبيق الإسلام بين أفراد المسلمين. ثم من المبادئ ومن الأسس التي تقوم عليها هذه الجماعة الواحدة الموحدة الدعوة إلى الإسلام بمختلف الوسائل الميسورة، بالكتابة، بالجرائد، بالصحف، كل الوسائل اللي هي ميسورة عندها تدعو إلى الإسلام، تدعو المسلمين في مختلف المجالات، لأن الغاية هذه الجماعة هو نشر الإسلام والدعوة إليه. إذن هذه باختصار هي طبعا هذه خطوط عامة وعناصر كلية لتكوين الجماعة الواحدة، وإلا الأصل في هذا هو الشورى. فلما كتقوم الجماعة على الشورى يعني مشورات أهل العلم وأهل الرأي، هناك كتخطط الخطط وكتوضع القواعد للجماعة الإسلامية الواحدة الموحدة. وإن كان بعض الناس يقولون إن هذا أمر متعذر، يعني باش تقوم جماعة واحدة متوحدة أمر متعذر وأمر عسير لا يتم. نقول لماذا لا يتم؟ إذا نرجع إلى السبب الأول وهو خلو القلوب من الإخلاص. لهذا لا يمكن أن تقوم جماعة واحدة، لأن كل واحد خصو يكون هو الرأس، كل واحد يقول أنا لها. إذا بقت هذه الصفات هذه وبقت هذه الأنانيات، نعم قيام الجماعة الواحدة متعذر ما عمره يكون. ولكن إذا كان صفاء القلوب وصدق النية في خدمة الإسلام فالجماعة الواحدة أمر ميسور. احنا كنشوفوا غير المسلمين استطاعوا أن يتوحدوا مع أنهم ما عندهم إيمان. هذه ألمانيا الغربية مع ألمانيا الشرقية، بعد الحرب العالمية تمزقت ألمانيا وصارت دولتين. الآن بعد 50 عام أو تزيد أصبحت ألمانيا دولة واحدة، هاي توحدت. علاش؟ لأجل المصلحة العامة، باش يكونوا دولتهم وتقوى الدولة ديالهم ما تبقاش دولة مبعثرة. إذا فالمسلمون أولى بهذا الحرص وأولى بهذا الإخلاص، أن يخلصوا لدينهم وأن يجتمعوا كلهم على خدمة الإسلام. وإلا إذا ما كانش هذا الإخلاص هذا فغادي يبقى دائما العمل الإسلامي كما هو، لا يخطو خطوة واحدة، ودائما غادي يبقى كما هو، لأن اللي كيدفع العمل هو الإخلاص. نسأل الله تعالى